انايا صح انسان بسيط، هدرت الحق قالوا لي بسيط، حكومة فاسيك بالسيف بوسي كيما صرا البوعزيزي تاع سيدي بوزي. حبوك تروح تحرق نفسك ب l'essence، بيع الزطلة من l'adolescence، لهنا كلشي فيستي puissance، كون diplômé TS و licence. دعوة يمرقت البلاد يبكل، حكومة تبكي برئيس مبكل، وزير معركل يركل مهركل مهركل يبان بركل قدام انجلا ميركل نركل. أمينا بهدلنا في المانيا يا المايمة العبد هذا مانيا، كيما قال مايدي دي مافيا ايطاليا. هما ما يشوفوش المسؤولين اللي jamais يفيدو، هما يشوفوا غير كاش ما المعلم دار تصويره ولا فيديو. هما ما يشوفوش الناس اللي سرقت حتى لدركا ومش شابعه، هما يشوفوا غير علي بالحاج مش لازم يروح يصلي الجمعة. هما ما يشوفوش السبيطارات والناس اللي طايحة كي اللي blessés، هما يشوفوا غير بالصحافه وناس استحت على ال KBC. هما ما يشوفوش ذاك الزوالي باش يرتاح لازم له فيزا، هما يشوفوا غير رئيس تعول جزر طلعوا دوك لسويسرا. هذيك شكيب كاع السايبه مدوروه من زاوية لزاويه، المرة الجاية يكرموا الزامله كي الشابة صباح الزانية. الشبيبة راهي ساهله حياتها صعيبة مش سهلة، وريم سلال في بنما بصواردكم راهي زاهيه. ويزا حنوني يا الحبيبة، أزمة اقتصادية صعيبة باش نتهنى ولازمنا نبيعو الشحمة تاع بهاء طليبة. هذاك العبد راهو خيدع جابوه من الزريبة للدريبة، والماكلة تيعو غديو بيها اثيوبيا وماما دي سبيبة. هذاك العبد راهو ضيقة غير بالرشوة يخدم الفيل، دعاوي الشر اللي فيه تكفيه ما تفهم عبد ولا ذنفيل. هذاك العبد ربي عافية يا حفيد السيد حيفيه، عنابة قولوا شيخ سليم كيش ما يرقيه بصورة الفيل. دراري صغار راهم خطفوهم راهم قتلوهم كل عغدرة، والرئيس تاعنا راهو تخبر مسكين مخدر فوق مخدة. الجندي جاهد في كل خطرة يموت شهيد حيط مخلدة، والحكومة تاعنا خردة ما تعزي غير العباد الخنطة. هذيك البلاد راهي طايحة ومباعوها كي البضاعة، الشبيبة نصها ضايعة في الفلايك كلها طالعة، السعيد دار الفضاعة شياتي تلحس فوق بعضها. انيس رحماني وسعيداني رم ولاو اخوة من الرضاعة. رئيس مريض من العمل عالدارة ومن العيادة للعيادة، اللي كانوا حبابة كالعادة على الكرسي ظهره كل عابة، قدام العالم والأعداء جابوه بالعاني للعامة، جابوا له حفاضة وزيد قعادة وصوروه في فمه تيح العابة. هذا ياكل بتعرفوا شكون فات البلادة وقاعد يسير، باش تستعرفوا باللي السعيد راهو داير فيكم كل مزية، كون يخطيكم راهي تتسيب توليو كيف سوريا دم يسيل. هذا هو الصح الكلام المزين اللي يصبروا به العباد اللي زيك، ما لا روح غير صفق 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 كل بغل غير صدق صدق، sinon اسمك توسخ توسخ نسخ يقولوا خايب فسخ. البوندية راهي تتنابز على المناصب بكل تتنافس، يستغلوا فرايس حابس يابس مش قادر حتى يتنفس. سياسة تعفس عفس عفس من التقشف راهم خايفين، بعد ما سرقوا نهبوا لهبوا هردونا وعدنا كل متخلفين. فازي يقول لهم يا المخرفين كل خرفان كل مرخوفين، يستاهلوا واحد يرخصهم كيف توفيق مخلوفين. حتى الشعب بخلو فيه كون civil ولا دركي، même في الصطاد زادوا شعلوها يولد quartier contre quartier. يا سي ميسون جيب ال carnet هز stylo marquer marquer، وش حيجيك من حكومة وزيرها بابا كان حركي.